السلام عليكم. روت المغربية أم يحيى زوجة الفنان الكويتي جاسم النبهان قصة زواجهما وكيف تعرفت عليه، وذلك خلال بث مباشر بثته عبر حسابها على موقع التدوين المصغر سناب شات. وقالت خلال البث المباشر: أبو طلال أول فرحتي. أوكي القصة شوفوا، ولو ما ادري شو ولا ما ادري شو تقولوا، ما عاد اعيدها تاني. القصه يا اولاد الحلال انه كان يوم كان في قديم الزمان انه انا ساعتها كنت عايشه في كازابلانكا مع اهلي، وكان ابوي خياط عنده محل، وريلي اللي هو الحين جاسم نزل المغرب ما ادري، كان عنده زياره ونزل بفندق الشيراتون. ويوم من الايام بغى يلبس بنطلون طلعه من الجنطه لقاه منشق من الجيب، فنزل ريسبشن قال لهم في عندكم خياط هني؟ قال له لا، احنا نسالك في خياطين عندنا نقرب. نادوا السكرتي قالوا ترى خذ البنطلون ودي عند الخياط يتخيط. قال له جاسم لا اروح وياك. راحوا عند ابوي المحل قاعد يخيط، دخل سلام عليكم. عليكم السلام. قال له ترى باخيط البنطلون، ترى هذا الضيف انا من برا ممثل كويتي بس صار عنده شق وخيطه. لما خيط لابوي البنطلون الزرار هم حق البنطلون قام شافه يتحرك هم سواه، فقال له اول زياره لك، قام ياخذون يعطون مع بعض في الكلام. قال له ايه اكيد اول زياره لي وانا ود اسمع المغرب وبغيت ازوره وشوف تقاليد المغربيه والعادات وكل هذا. فقال له اوكي تم، وانا اذا عزمتك تي عندي ولو انا انسان عادي. قال له اوكي اي عندك ليش لا. فتبادلوا ارقام التليفون، ويا عنده ثاني يوم عزمه على الغداء يا عندنا. قال له ترى جايني ضيف من برا بيع الغداء باكر. قلنا لا تم حاضر. ما قال لناش منو ولا ابوي اصلا، حتى لو قالوا له ممثل بس ما يتم، ما يطلع التلفزيون او القنوات الخليجيه. المهم يا عندنا البيت، اول ما دش عندنا سوينا هذا جاسم النبهان الفنان، شلون عرفته؟ نسينا الريال وقاعدين نسال ابوي. دش قعد عندنا، تغدينا تقهوينا، قمنا نسال بعض وشلون تقاليد، شلون المغرب والمناطق الحلوه وانتي شو تشتغلين، وكان اخوي ساعتها بعده يدرس شلون تدرس والكلام من هذا. خلاص خذ رقمي، خذت رقمه وكلمني وكلمته وسالني اذا تتزوجين وتتركين الشغل. انا كنت اشتغل ممرضه بالانعاش قسم الحوادث. قلت له اذا اخترت الشخص وحبيته وارتحت له اكيد راح اترك الشغل اذا كان هذا شرطه. قال لي طيب اذا طلبتك للزواج تقبلين فيني؟ قلت له تم. كذي راسا قلت له تم. قال لي اوكي اسال ابوكي؟ قلت له اوكي. سال ابوي قال لي انا ما اقدر اقول لك شيء، اسال بنتي. يا سالني قلت له حاضر ابوي تم. خلاص عقبها بشهرين ملتنا وعرسنا. خلاص ارتحتوا.